انا نفس نعم. الشارع مال الدكتورة. اسمع. وانا رجال احب السهر، فاقعد لل4 ل3، انام لساعة ساعتين واطلع للدوام. فالشغله وما بيها، كنت قاعد انا بيوم ما طفوا الكهرباء عامة. من طفوا الكهرباء الساعة اثنعش الا عشرة اجن سيارات تاهوات، سيارات مظلله بدون ارقام، حتى الجام القدام مظلل. طبقا بباب الدكتورة. انا نفس الشارع مال الدكتورة اشوف قاعد يعني فد مكان، بس هم ما يشوفوني، فد يعني حديقة وترتيبات وقاعد. فقاعد في هذا المكان طبقا ثلاث سيارات، اثنين وهاي الساعة نزلوه، نعم. ووحده لاند كروز. تمام، وياهم مرة لابسه عباية ولابسه كمامه، بس ما شخصت وجهها، فلا دقوا الباب ولا شيء، كضوا تليفون واتصلوا اتصال على منو ما اعرف، فتحوا لهم الباب. الله شاهد ورسوله، انا نفس الشارع مالهم. فطلعت الدكتورة لابسه ملابسها وكامله، وطلع اخوها موجود. سيارتين راحت وياهم، وسيارة بغت بالباب اللي هي اللاند كروز. تمام. فمن طلعت الدكتورة، انا ما اعرف هيك امور، عبالي مثل شغله، عبالي قرايبهم، عبالي امور، ما اعرف هيك الامور، بس انا قاعد، الله شاهد انا قاعد ما اعرف شنو الموضوع. بس من شاع هاي السالفة، يوم ما رحت الصبح للدوام، من شاعت هاي السالفة يلا اكتشفنا. okay، السيارات رجعن الساعة 3، 3:15 بالليل. من رجعن انا كنت موجود. طبقوا السيارات على الحائط، وتعرف البيبان، الباب مالهم شوية طالع مثلا، يصير باب البيت، الباب مال الجيران، باب البيت. فما اقدر اشوف شنو الموضوع اللي نزلوه، شنو نزلوها، هي ميته نزلوها. سووا شلون هيك الشريط سووه، فما اقدر اشوف شنو الموضوع. فاكو شيء طب جوا، ظلوا ورا هذا، طلعوا الساعة 4:00. اي طلعوا الساعة 4:30 و5 ضبط. لا 5 طالعين، 5 وشوية. لا انا موجود، طلعوا 4:30 و5، انا موجود، قلت لك بالشارع. الحد هاي رحت سبحت وطلعت للدوام، ما ادري شنو الموضوع. اللاند كروز ظلت بالباب الحد ما طلعت، ظلت لحد الحد ما.